السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا تريدون الهجرة إلى أمريكا وتتوفر فيكم الشروط المكتملة للتقديم على فيزا باسمها، فننصح لكي تهاجروا بدون تردد. فقط يجب أن تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم للهجرة إلى أمريكا، لأنه الولايات المتحدة الأمريكية بالطبع هي بلد الفرص وبلد تحقيق المستقبل والأهداف. أكيد هذا عن تجربة، لأنه أمريكا تريد المهاجر الطموح الذي يريد إعطاء ما عنده من كفاءات، وهذا هو المطلوب. وعندما سوف تجد أمريكا أنك متوافق مع المتطلبات المطلوبة منك كمهاجر جديد، متوفرة فيك الشروط المكتملة ومقبول لديها، فهنا أكيد سوف تتحقق كل الفرص المنشودة التي تبحث عنها كمهاجر أو مهاجرة قانونيين. بالطبع دخلتم بصفة شرعية إلى الولايات المتحدة، كيفما كان وضعكم الاجتماعي وكفاءتكم الدراسية أو المهنية، فممكن لكم كمهاجرين أن تصلوا إلى أهدافكم بأمريكا. ولعلمكم توصلت بالعديد من الأسئلة بخصوص إخوة وأخوات لهم الحيرة عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، رغم أننا وجدنا بأن البعض منهم تتوفر فيهم كل ما هو يتعلق بالمؤهلات والشروط والكفاءات. إذا نجيبكم أو نجيبهم لكي يتوكلوا على الله، ولا داعي لخلط الأوراق، ويجب التركيز على الهجرة إلى الولايات المتحدة مسبقا فقط، بدون أنهم يفكروا بالهجرة إلى بلد آخر. لأنه ما دام أنكم والحمد لله تتوفر فيكم الشروط المكتملة والمؤهلات للهجرة إلى أمريكا، فأنتم في المسار الصحيح، وننصحكم بالهجرة إلى أمريكا. وعليكم بالاشتغال على التأشيرة التي تريدون التقديم عليها بنظام محكم بدون خربطة وبعثرة للأوراق. أنه المهم إن توفرت الشروط والمؤهلات زائد الطموح لدى المهاجرين لفرض ذاتهم بالولايات المتحدة، فهنا نضمن الحصول على المستقبل الناجح بأمريكا. رغم أن هناك أعداء للنجاح هم كثر ينصحون بأشياء ليس لها علاقة بالهجرة إلى أمريكا، لأنه أصلا لا يعرفون ولو لمحة بسيطة عن الهجرة إلى الولايات المتحدة أو الحياة بأمريكا. إذن هؤلاء المحسوبون على أعداء النجاح والذين لا ينصحون بالهجرة إلى أمريكا، أنصحكم لكي لا تتبعوا أقوالهم ومغالطاتهم، لأنها لن تفيدكم في شيء. هذا للنصيحة. وأكيد إن اتبعتم أقوال هؤلاء أعداء النجاح سوف تتشتت أفكاركم، سوف تقعوا في عدم التركيز للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن للتأكيد من جديد، كلكم معنيون بالهجرة إلى أمريكا في حالة تتوفر الشروط والمؤهلات فيكم إلى غير ذلك، ويجب أن تشتغلوا على أهدافكم وإجراءاتكم من البداية بنظام. نؤكد على التقديم على الفيزا باسمها بضبط للأوراق، وتعرفوا المطلوب منكم في التأشيرة التي تريدون التقديم عليها. زائد لازم أن تعرفوا ما هي الفيزا المناسبة لكم للهجرة إلى أمريكا، وهذا أكيد سوف يتبين لكم من المؤهلات التي هي لديكم ومتوفرة فيكم، لأنه التأشيرات هي مختلفة. فقط التركيز على الفيزا المناسبة لكم، ويجب التقديم عليها بدون خرق لبنودها والقانون الموضوع في إجراءاتها، لكي تتحصلوا عليها بسلام بدون أنكم تقعوا مشكل عدم الحصول على الفيزا في آخر مراحل الإجراءات. ونؤكد على نقطة الفصل والحسم والمتعلقة بالمقابلة بالسفارة الأمريكية بالطبع. إذن الهجرة إلى الولايات المتحدة تنجح مع كل ما هو مضبوط من طرف المهاجر الجديد. نعم، هناك إجراءات تتبع ويجب الصبر عليها إلى أن تصلوا إلى نقطة فاصلة وحاسمة،
للحصول على الفيزا بسلام والدخول إلى الولايات المتحدة. إذا عندما ننجح أو ينجح المهاجر المعني بالتأشيرة التي قدم عليها ويهاجر إلى الولايات المتحدة، فأكيد عند دخوله سيجد الملاذ الآمن. فقط كما ذكرنا تقويم المؤهلات داخل أمريكا أي في أرض الواقع. كذلك لازم أن يعمل المهاجر بجد ومثابرة واجتهاد، وإن شاء الله نؤكد سيحصل على مستقبله طالت المدة أو قصرت. والمهاجرين الجدد الذين يريدون الهجرة إلى أمريكا تختلف أوضاعهم وظروفهم الاجتماعية، وهناك بعض المهاجرون يصلون إلى تحقيق أهدافهم في بضع سنين محسوبة، وهناك بعض المهاجرين الآخرين، وهذا عائد إلى الكفاءات والمؤهلات التي تختلف بين المهاجرين. أكيد سوف نجد المهني ونجد الإداري، مثلا المهني مثلا ميكانيكي أو سباك، وكذلك ممكن سوف نجد المحامي أو الدكتور. والاختلاف هنا موجود، هذا كمثال فقط بين هؤلاء المهاجرين. أؤكد بأن المثال الثاني مثلا المحامي والدكتور يتحصلوا على مستقبلهم في وقت مبكر قبل المهني مثلا الميكانيكي والسباغ واللائحة طويلة، أي أن هناك مهن مختلفة لدى المهاجرين. هذا لا يعني أن المهاجرين المهنيين بمهن بسيطة لن يتحصلوا على المستقبل، بل بالعكس أكيد يتحصلوا على مستقبلهم وأهدافهم، ولكن بعد وقت أطول من المهاجرين أصحاب الكفاءات الكبرى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا على العموم الهجرة إلى الولايات المتحدة تناسبكم جميعا إن لديكم كل ما ذكرنا من مؤهلات وشروط متوفرة، زائد الطموح وإثبات الذات داخل الأراضي الأمريكية. وإن هاجرتم وقررتم ذلك فإن الولايات المتحدة ستستقبلكم بصدر رحب، وسوف تجدوا ما هو مقبول يلبي الطلب. نقصد هنا العيش الكريم، توفر فرص العمل، السكن اللائق، وحقوق أخرى ممكن أن تتمتعوا بها. وكذلك نؤكد سوف يجدها المهاجر الجديد متوفرة على أرض الواقع بأمريكا. فقط يجب أن تدبروا شؤونكم وأموركم قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع يجب أن تتوكلوا على الله بدون أنكم تطرحون فكرة هل أمريكا مناسبة لنا للهجرة بنعم أو لا. فقط ننظر إلى المؤهلات التي لدينا والكفاءات والشروط المطلوبة، وأنصح بأن تدعوا القلق والحيرة جانبا. هذا سوف يسهل عليكم دائما الفكرة الإيجابية والنظرة التي هي ثاقبة لأجل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بدون أن نطرح التساؤل هل الولايات المتحدة الأمريكية مناسبة للهجرة إليها بنعم أو لا. بالطبع إن فكرتم بضبط أوراقكم من البداية واخترتم المسار المناسب للهجرة إلى الولايات المتحدة مع توفر المؤهلات والشروط فيكم، فاعلموا أن الهجرة إلى الولايات المتحدة هي الخيار الذي ننصح به، وإن شاء الله تتوفقوا بها. وهذا عن تجربة، وبالطبع تحقيق الأهداف والحلم الأمريكي بالولايات المتحدة الأمريكية هو 100%، وكما ذكرنا هذا عن تجربة. إذن عليكم تدبير شؤون هجرتكم إلى الولايات المتحدة باقتناع لكي تحققوا المبتغى والمراد في الآخر. وننصح كما ذكرنا لكم قبل قليل بعدم العودة إلى أعداء النجاح الذين ليس لديهم أصلا فكرة عن الحياة بالولايات المتحدة. إذن كل من يريد الهجرة إلى أمريكا فالطريق أمامكم والمسار هو واضح، وكل ما يتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هو موضوع عبر حلقات بالقناة، سواء عن معلومات متعلقة بالولايات الخمسين بأمريكا، وضحنا الولايات المناسبة للمهاجرين الجدد، وضحنا نقاط مهمة عن الحياة بأمريكا سواء المتعلق بفرص العمل، السكن، مستلزمات العيش اليومية إلى غير ذلك. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وللخلاصة ننصح المتابعين الذين هم طارحون
لأسئلتهم المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، نؤكد لكم بالجواب الواضح وبصريح العبارة: توكلوا على الله للهجرة إلى أمريكا، لأننا ننصح بالهجرة لها ونعرف ما هو متوفر بالولايات المتحدة. نقصد هنا الحياة بأمريكا على كل الأصعدة. إذن هنا نؤكد من جديد: كل ما هو متوفر بالولايات المتحدة هو يخدم المهاجر الجديد، لا داعي لكي نعود إلى الوراء، وعليكم بالطبع أن تنظروا إلى الأمام. فمسار الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هو الخيار الأفضل والخيار الأحسن. إذن كل من يبحث عنه المهاجرين الجدد ويهمنا هو متوفر بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك يهمنا كل ما هو مطروح من طرفكم من آراء عن قرب عبر القناة، لكي تشاركونا عبر تعاليق بالطبع، لأن هناك متابعين للقناة سوف يستفيدوا من آرائكم. كذلك بالنسبة للذين لديهم فكرة أخرى سلبية عن الهجرة إلى أمريكا، هذا رأيكم يظل في مكانه كرأي خاص بكم، وكل من يعنيهم الأمر ويريدون الهجرة إلى الولايات المتحدة ويهمهم الأمر، فننصح من جديد لكي تهاجروا إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون تردد وبدون حيرة أو قلق، ولكم واسع النظر. إذا لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم فممكن لكم طرحها عبر تعاليق في القناة، وإن شاء الله الإجابة سوف تجدوها عبر القناة، أي في برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وشكرا لكم على تتبعكم للقناة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.